اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا Rocket League. حبينا اليوم نلعب بالسيارات الكلاسيكية فقط. راح نشوف كم عدد السيارات الكلاسيكية، مثلا صاروا 4، راح نلعب 4 game، اذا فزنا 3 منهم كون انا فايز، اذا خسرنا 2 فزنا 2 نلعب game فاصل، واذا خسرت فيه راح ينزل لكم giveaway في الانستغرام. كود VSL في ال item shop، كود VSL في Rocket League Exchange. شكرا لاي واحد يشتري في Rocket League Exchange ويرسل لي انستغرام، الله يسعدكم جميعا. ما تابعني انستغرام تابعني، طولت عليكم ادري، فخلونا ندخل بسم الله وعلى بركة الله. في Dominus يا عيال، Dominus حمراء، يعني وقت ما ينزل هذا المقطع واضح ان Dominus باقي له يوم يومين شيء زي كذا وتروح. ترى credit في Rocket League Exchange ارخص. اعذروني على صوتي ترى تعبان. هنا في حزبتنا، اكتبوا لي انزل عنها مقطع، اكتبوا لي تحت في الكومنتات. يعطيكم العافية، خلونا نبدا بسم الله. هذه سيارة كلاسيكية تعتبر، في منها هذه، اللهم ان هذه معدله اكثر ولا هي نفس هذه. راح نلعب فيها وراح نلعب comp، ندخل اذا خسرنا نلعب بالسيارة اللي بعدها، واحتمال نلعب حسابين. بسم الله، مدلي اسمع السيارة يا ساتر. okay او يمديك. افا ليش طريقه فوق ليه؟ okay ما عليه ما عليه. اول ال game عادي، اول 3 ثواني. يا رب يا رب يا رب يا رب، ضبط له ضبط له. يا ساتر يا ساتر. okay بشوت كيف اول لا يبشر بالخير يا شباب، واشتراك اذا ما انتم مشتركين. تكفى يا خوي، تكفى تكفى. حلوة حلوة، اطلع اطلع اطلع. لك لك يا خوي، يا رب. لا يا ساتر ايش فيه؟ تكفى القراية، nice shot. يا ساتر ال pass والله nice nice قرايه. في امل في امل يا شباب. ما معي boost والله، ما معي boost يا خوي، تكفى. الحمد لله. okay بيروح الجهة الثانية، تكفى. حلوة والله، ما في الا قوة بلوكات يا ساتر. okay بيطقها. يا nice shot يعني والله العظيم calculated، كذا ابغى خوينا ياخذها. شو كيف والله يا اسطورة اسطورة اسطورة. تكفى لا. اوه save والله save. oh my God oh my God يا الطقه. الحمد لله. Take the shot تكفى. اي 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 شلون؟ يعني كيف؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله، بعدتها بس. Nice يا عيني، طالع معك طالع. لا يا اخي تكفى. يو صدقوني جول قبل ال overtime، صدقوني. المين ما ادري، المين ما ادري. لا يا اخي قايل لكم والله قايل لكم. Ford Mustang بسم الله. Okay هذا مفك ولا؟ والله المفروض اني صادمه. Nice اسطورة والله. بيني وبينكم ال Mustang تحركات افضل بكثير من ذيك الثانية. اوه والله nice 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 يا خوي، انشبيه. تكفى لا يا ال aim، تكفى لا يا ال aim. لا برا. والله ما اقدر اسوي شيء، خوينا جاب العيد بس. يلا يلا والله جاي بيصدمني، قال لي الحين بنزل بسرعة بس لفه يسار شوي. Nice يفهمني يفهمني. Nice طقه والله nice. والله حتى انا need boost والله، بس تكفى لا تروح. Close one. اي لخمه انه يلف فجاة كذا بالمرمى، يلف لفه. اوه جاب العيد جاب العيد جاب العيد. انا خاف نفوز نخسر ثانية والله، كذا عيب يا اخي. لا عاد اشواء برا. ما معي boost. لا تكفى، لا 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 قراها. يا الله الجور. تكفى لا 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 لا، وين اللعبة كيف دايم وش زينة يا اخي تكفى. عمي تصديم لعبهم يا ساتر. والله ما في امل الفوز والله. GG GG هدف. هذا اتوقع انها قديمة، نلعب فيها game، نلعب فيها game وبعدها نروح الحساب الثاني. الحساب الثاني والله ما ادري كم في سيارة، بس متاكد من اوستن مارتن. okay ان جيمين خسارة والله العظيم شيء يقهر، يعني لازم نروح الحساب الثاني. اذا فزنا فيها لازم نلعب السيارة الثانية حقت اوستن مارتن، اذا فزنا فيها نلعب game فاصل، فكذا الوضع. يلا يا دمار، دمرهم يا دمار، تكفى. والله يقهر. انا توقعت وشو انه ما بصك العرض زي كذا، بس كذا تغبن. تكفى لك يا عيني، دمرهم. nice يا شيخ. كولك nice shot. والله عطاه assist يا ساتر يا ساتر. ال assist ايش هذه؟ قمط انه okay على باله انه بيصدمه. وش ال game؟ يا رب تستمر على كذا يا رب. يا ساتر كيف ضاعت ذي؟ والله قهر، حتى ال double touch ما ضبط. okay خرب على خويه. لا يا خوي تكفى، مو على المرمى. المخ، نلعب بالمخ. ايوه هيك. تكفى تكفى. لا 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 لا. والله انا تركت الخوينه يعني اقرب له، طايرين كلهم يلا ما عليه. اوه ساتر يا عيني، والله دمار اسطورة. يا ساتر. لا لا يا خوي تكفى. ايه ايه يا شيخ، ما ابغى اخسر زيادة والله، ما ابغى اخسر. ما معي boost. روح. ايه يلا روح عطنا. قريت pass. ايش هذا؟ طلعوا GG. الحمد لله الحمد لله game فوز الحمد لله. وبسم الله ودينا على ال game. اوه هنا مو مصنف ذا الحساب. يا رب عاد يجيبنا زي ال rank اللي قبل، كنا champion 1 في ذا الحساب. بسم الله. اوه اول لقطة يا ساتر، اثقل شيء بالحياة. nice يا ساتر، اللف والله مرة بطيء. close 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 close، ما عليه ما عليه. okay ضيع حلوة. what الو. okay يا عيني يا اسطورة يا اسطورة. بعد هذا ال game اذا كنا فايزين، okay اذا كنا فايزين راح نسوي نقول سير يختار من 1 ل 4 على حسب ترتيب السيارات اللي خذيناها في ذا المقطع. خلص ال boost خلص ال boost. بلك. اوه يا ساتر والله يا block. يا الله حرام ما جيت والله حرام. روح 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 يا خوي روح. قالك تكفى. nice nice يا جماعة. انا يوم شفته يقول ابغى boost خلاص قلت لازم اذب اي شيء كذا، بس اوخر على المرمى. easy easy. الا العيد في اللحظات هذه تكفى يا عيني. بضيع اي شيء بس. يا ساتر يا ساتر. كيف نط عشان بصدمة و fake الثاني. GG well played، الحمد لله. يا ساتر، صوتي راح انا. Hey Siri، choose number from 1 to 4. It's 3. اختارت رقم 3. السيارة الأخيرة اللي لعبناها في حساب الأول، الحمد لله أنها اختارت رقم 3، والله من اختيار واحد. وينك يا كود VSL؟ مو صدق ودي ألعب ال Dominus، أجرب ال Dominus كذا، يعني مشتاق لها من زمان عنها. بسم الله، نعوض على ال game اللي قبل شوي، خوي اللي وقف فيه، إن شاء الله إن شاء الله نفوز إن شاء الله. Close. والله take، والله easy. تكفى يا اخي تكفى. يوه بالمخ بالمخ والله بالمخ. ايه تبليك تبليك تبليك، شوف التبليك بس. الحمد لله يا رب يا رب تستمر على كذا يا رب. يا لو السيارة اخاف. عيني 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 والله great pass. الحين عاد forfeit، تكفون. يو يا ساتر يا ساتر ال save. والله استقعاد اكثر من كذا ما فيش. Nice. الحين forfeit، 1 2 3. ايه يا شيخي الحمد لله يا رب. الى هنا اشوفكم على خير. انا اللي ما يشترك يشترك.